Pour moi انا ال campagne اللي تكون تمشى الاولى خليها هذيك، ما تخربش فيها. مادامها دخلت تمشى خليها. شغل بقى tester في campagne زوجة، هي اللي تبدا تخرج بها les créatifs و scaling. وزيد عندك حاجة واحدة اخرى ديرها، scaler ب les pages بزاف وب les ad accounts بزاف وبدل les IP بزاف. هذه ماركيها غاية. تحياتي لك. صديقي، هذا هو الحل. والله يجازيكم بخير وشكرا. والرجال راه من بارطاجيتو هاد ال site راه رجال. الله يسهل عليكم، السلام عليكم. الله يسلمك صديقنا وربي يحفظك. السلام عليكم، الله يحفظكم. بودكاست عميق هو باينه. زيد كمل لي، وراه اللي كان يهضر معانا مو ال site خاوتي ويد بيري هذا شباب هاد ال site مالك. موسى بس اقول خويا. créatif معاك واش تحوس بالفوطو هنايا وفيه كوش، روح صديقي. موسى، ال coût تاع ال vêtements كي راه داير هاد السيمانه؟ هادي شي 3 ايام 4، باينة بلي الناس عادة صايمه، عادة ما فاهماش، عادة تخمم في الماكله، عادة تخمم في شاميه، عادة تخمم في لاتاي ودومينو. نيشان، كاينه كاينه. فاهم؟ عندك واحد 7 ايام، 7 ايام، 8 ايام يبدا رمضان، يبدا ال pic تاع رمضان. De préférence تطفي ولا تخلي شوية campagne هكا تورمي l'audience تاعك؟ غادي نعاود لك شنو كنت نقول السيد، مادامك تدخل دراهم ما تبقاش تطفي. C'est bon. هذه قانون ديرها في راسك، حاجة راه تدخل لي دراهم خليها تمشى. سي بوس محمود. C'est bon، c'est bon خويا، كاينه. كاينه كاينه. ماشي هي دوكا زعما كيما نقولوا حنا، انا produit عندي marge فيه تاع 350. قال نديرو لهم هذيك تاع شوية تكبيس، خاطر تخرج لنا حاجة حمراء هنايا، وانا قلت لكم فيها les nerfs نطفي live ما نزيدش نديرها. كاين القماش اللي يخدموا به هادو في الجزائر، كاين. زيد كمل لي صديقي راه. قلت لك موسى، دركا انا produit vêtements عندي marge فيه تاع 350 mille، و d'habitude ال coût تاعه زعما كيجيني maximum maximum كي يكرب يجيني deux، ça y est. يخرجك. واه، deux يخرجني، بصح كيما نقولوا كيما هاد السيمانة راه يجيني يلحق لي كيما اليوم par exemple راه عندك ال 4 et demi، même 4 et demi عندي فايده، بصح انا je préfère لو كان زعما ندير campagne هكا rythme تاع warming ونخلي السيمانة زوجه نخرج produit. Par exemple انا عندي produit عندي فيه 600 حبه، ندي فيها فايده شابه السيمانة الزوجة والثلاثة تاع رمضان، ماشي خير؟ واه هي كلشي خير، قال لك تقول فيه خير، قال لي قلت لك انا خير. فهمتني؟ دركا انا produit نقعد ندي فيه دركا 100,000 صافية ومن على سيمانه نبيعه، ماشي produit فاهمني عزيز، surtout كي تكون مخيطه production locale وكاع راك فاهمني، غادي من بعدا باش تعاود تزيد تاني تدير production تقعد تحوس على غادي نعطيك سر من اسرار مركي مليح، هذا نوتيه، هذا نديرها. راني شد حاط. دروك، شد دروك، خدم les produits في اي niche راك، خليها تتمشى، من هذا تخرج زوج، من هذا تخرج سبعة، من هذا تخرج ثلاثة، تبعني غاية، خليها تتمشى. شت وقت ما ال coût يدير هذيك تاع فف هو direct، نهار الاول، نهار deuxième، روح شري كاع quantité منهم complet، كاع اللي يتمشى لك، كاع اللي يتمشى لك شري quantité complet وعطيها budget كبير وما تسقسينيش علاه. ال budget نردخ. يسأل عليك، انا عطيتك سر من اسرار شاك بيت خدم. موسى، هذيك تاع الزلطه ب 100 خطره سيد هذا عرضتني خويا. اه باي ما تفشلش. اه. حبيبي نقاطعك هنا، باينة كي تطلعوا ل 100 ضربه واحدة يطلع جونيه الاولى deuxième كي شغل troisième ولا كي stabiliser روح انت كي شغل داخله في الصبر، فهمني. صح. خاصك تحفز شوية على قلبك. يعطيك الصحة، خاصك تشوف ال coût طالع وتغمض عينك، شغل normal. C'est بصح vrai. stabiliser par exemple الا كنت تصرف 20 وكان يجيب لك coût تاع 1، ما تنساش ما ديرهاش في بالك بلي كي تصرف 100 راح يجيب لك coût تاع 1، محال. لا، هذه باينة. شغل البان راح يطلع. لا، باينة. بصح يطلع. شوف. خاصك اي وزيدك واحد الحاجة واحدة اخرى ثاني، شت les créatifs اللي يكونوا عندك؟ وا. كاين créatif تلقاها جايبها coût نديرو un، انا نحكو ب les coûts بزاف، هي ما نحكوش كاع ب les coûts، صح. نديرو بلي تجيب لك un، هاد ال créative تجيب un، والاخرى اللي راها تحتها راها تجيب coste 3 بالك ولا 3 et demi هكا. وا. صحيح، راهم زوج تاع les créatives. احتمال تنجم هاد ال créative تاع 3 تعطيها 100 دولار ما تتزعزعش، تقعد تهود لك ل 2 et demi، وهذيك اللي فيها un تعطيها budget كبير تتخلخل تطلع لك لل 7، كي تهود لها ال budget تعاود تولي تجيب normal. هادو كاع غادي يطيح فيهم في الطريق. فهمتك. ما تحقرش créative اللي جايبه 2 وقاعدة stable. هذيك اللي تشوفها جايبه 2، 2 et demi وقاعدة stable 3 jours، 4 jours، قاعدة غير في هذاك ال rythme، هذيك عطيها budget كبير ثاني، فيها احتمالية كبيرة تقعد كيما راها. C'est bon، c'est bon، فهمتك. زيد شو خاصتك؟ غنزيدك شوية اسرار. قول لي شو خاصني. غير هذيك تعرف تاعش خاصني، هذيك اللي هدرتوا عليها واحد الخطره، شي لا كان رمضان تاع العام اللي فات، ما كنتش م concentré، تاع c'est-à-dire post وشغل تقول تخدم بهذوك les commentaires، وقعدت نحوس في اليوتيوب وانت حاط شحال من live. اني حاسي كانت في la fin تاع ال live، كان مقرب الفجر، شي هي ما عقلتش عليها. كيفاه؟ ما فهمت، عاود لي. تاع par exemple تخدم، انت تخدم في niche وحده، هذاك ال post اللي تكون خدام فيه، c'est-à-dire مي تقعد ت sponsoriser انت في هذيك ال créative، شغل تقعد تستفاد منها à chaque fois، شغل كي تبدل ال créative يقعدوا les commentaires و les j'aime تاعها. هضر عليها محمد شتا راني عارف. ايه، لا، ديك باش تبدل لها ال lien ولا العفسة تاع باش تردها acheté ولا حاجه، شغل ت modifier ال campagne، تقدر بال campagne ت modifier ها. كي يكون post existant ما تقدرش ت modifier ه. هيا شدير له؟ تروح لل campagne اللي طلقت بها هذاك ال engagement ولا حاجة ولا شوف باش تبدل ال ad copy وكاع هذوك، تروح تما ت modifier la vidéo. كي ت modifier الفيديو ت libérer ها عندك في ال profil، ثم تعاود تدخل تخدمها من جديد بهذوك les commentaires، بهذوك les j'aime. زعما par exemple انا نقبض post نحطها عندي في la page، ندير له engagement، ومن بعد اش ندير؟ ندخل في ال campagne تاع هذيك ندير changer. تقاد engagement دير لها، انا نحكي لك باش ت modifier، تبغي ت modifier ال ad copy ولا فاهم، ولا ت modifier لها ال lien اللي يكون لاصق فيها. بصح هي اللي كيما نقولوا حنا ت changer ها تقيسها في كاش post واحد اخر هكا ولا كي دير؟ يا اخي تبعني، راه عندك واحدة راك طالق بها، نقولوا كما قال لك السيد بالمثال هذا، كان يدير فيها prix فلاني، يعني يدير في ال ad copy prix، من بعد هذاك ال post existant ما تبقاش ت modifier ه. باش ما يروحوا لك هذوك les j'aime و les commentaires، تروح لل campagne هذيك تبدل هذيك la vidéo اللي كانت تما تبدلها، شي صرا يت libéra من عندك، شغل يولي في ال profil post normal ب les commentaires، les créatives، تعاود تخدمه من جديد، ترفد ال post تاعه ولا ت modifier، تقد ت modifier هكا. قالوا صديقي هنا ما سيتهاش، قال لنا سيد. C'est réglé خويا. C'est réglé صديقي. C'est réglé، c'est réglé خويا. على ما ايوب، كي راك داير؟ واش حوالك صاحبي؟ Ça va. اخوتي نجي ونجي ما جيتش اصاحبي. تأملني، هو ترشل غير من عيد لحقت لها عاود وليت وما على باليش بلي سكن حداها ايوب. انت كما حساب اخوتي تغديت عند ابراهيمات. عند ابراهيمات تاع كي دايرة ماكله علامه. وحدايا ابراهيمات صح، او بيناتنا 100 متر. والله اش هاكي دايره. انت راك غايب، انت ملي démarrer يجي رمضان تدخلها خدمة خدمة خدمه، تنسى كلش. ما نخدمش انا في رمضان، نكذب عليك اللي يقول لي. زعما. اسكت علينا صاي. اه صح. واش حوالك؟ Ça va؟ والله لا رحمة ربي كل على الدعوة. المهم خوتي هذا يخدم ال meuble، كان تسحقوا حاجة ولا سقسوه، انا خاطيني. هضر معايا، وناوي زيد تهبط من بعد. آه، بالك في نص رمضان مع le 15 هكا غادي نهود l'Algérie. السلام عليكم. وين تهود انت؟ وين راك دركا؟ راني في عندي موت. روحت؟ راني في ال corner من هي زوج. لا، اذا جيت الجهة اللي ما جيت قسنطينه شلغوم ولا عيط لي، ارواح ارواح جوز نهار ولا يومين عندي. السلام عليكم. تقول السلام حسام. واش راكم؟ واش ça va؟ لاباس؟ والله لا رحمة ربي ساهرين ايوب. ما عقلتنيش. ما موسى. قالت حسام normalement راك مبدل تصويره ولا حاجة كيما. La chaîne YouTube يا خو، العام اللي فات قبل رمضان. اوه بصح تما ما كانش عندك كي كنسموك ناع الشيطان. يا خو راح لي الواتساب القديم يا خو. اي هادو كاع تاع من بدينا رمضان اللي فات. يا ودي احنا حسام تاع الجزائر. وهذا الجي. نشفى لك هاي نهار شفيت عليه. نهار نجح لك produit الاول كان عندك 44 commandes موسى، تشفى ولا ما تشفاش؟ فيديو الاولى تاع تيك توك. رمضان الاول كانوا عندي les produits ما كنتش نلقى معاهم نخدمهم. يا خو انا طميت خدمت e-com قلبتها livraison يا خو. واي بصح. والله دوطيت moto compte انا livraison دوكا. كم السلام. واش راكم؟ ça va لاباس مريحين؟ الحمد لله لاباس. والله رحمة ربي. الله يعطيكم الصحة، الله يحفظكم. زيد انت تاني من الجماعة القديمة؟ لا، انا من جديدة، مروان من تلمسان وعندي projet تاع e-commerce في وهران. ربي يبارك. يبارك. ما شاء الله. الله يسلمكم، صحيت. هاشا بلا تخدم. يبارك. يحكي لنا صديقي. خصنا تاع وهران، تشفالو موسى؟ تاع وهران شكون؟ اللي كان داير هو؟ تصويره بالصفر، كان داير وجهه داير l'arrière تاعو بالصفر، نسيت اسمه والله نسيته. والله ماني كان يخدم عاقل. الصباط، كان يطلع معنا واحد يخدم بزاف صباط. c'est vrai. ايه كان يخدم في حانوتك كان تاع هناك الساعة. هو هكا روح. شيك شوك. واحد في وهران وكاينين زوج دايما يطلعوا، دايما هذوك كان دايما يطلعوا. كاين وكاين بزاف ما بداوش كاع حسام خويا. نعم. والله لما عطاهم les contacts وني راهم يهضروا معايا، كاين بزاف من العام اللي فات بداو معانا. على بالك، اسمحوا لي، اصعب حاجة في ال e-commerce هي n'importe quel projet هي ال démarrage. الدهشة هذيك تاع ال démarrage هي كاع صعيبة، اللي يعرف يقلعها ويديماري تسمى déjà راه دار 90%. الايشاك خاصك الايشاك تولي صاحبها انت وياه، الايشاك خاصها يولي صاحبك. voilà، هذه هي، وتقبل الخسارة كش ما كانت. اه خسارة فيها مع الاول لازم بس. تقبل. إيه. ما كانت العام اللي فات كانت شوية مطلوقه، هذا العام تزيرت بزاف يا خو، فهمت علاه؟ ما تزيرت والو حسام، غير انت راك بعيد، راك داهي مع livraison ماكش في ال e-com، هذا ما كان. vive livraison يا موسى يا خو، مضمونه livraison يا. معاك بصح. والله راك ضامن يا خو، شغل كي تجي تشوفها ال e-com يا خو شحال راسك تلحق؟ ينوص فيها القشرة يا شحال خو. تلحق في الشهر؟ شحال أنا؟ تلحق في الشهر هكا bénéfice net؟ قسما بالله غير فوق ال 15 يا خو. شحال؟ فوق ال 15. يا روح نوريك روح. بصح فيها ال risque تاع حياتك، شغلك تموت روح والدنيا نوريك. البرد. اصبر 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 نوريك حاجة، اصبر نوريك في même pas 15 jours. لا لا، باين بلي ال e-com يا خو كي تشدها باينة، شغل يا خو كنت فيها من بالي. اصبر، كان e-com راكو حاقرينه قول. رانيش حاقرو انت مريض، علاش راني حاقرو؟ surtout ال production، علاش راني غلط ادم؟ ها bénéfice تاع 197 مليون يا اخي. ماشي بصح البنات هادي ماشي الناس كاين راس المال. ديرها انت في كيسموها في هذيك la moto على الشيطان حسام. انا قلت لك نات يا خو، بصح مضمونة تاعي. مضمونة ثاني، هذا مالك، هذا bénéfice انا نحكي لك قالعين كلش دراهم في جيبك مالك. الله غير يا خو. غير انت راك غايب حسام، عندك numéro يا من بعد راه نعاود نردك من العلوة. والله غير يا خو ال e-com كنت يا خو كان يشفى، كنت نخدم e-com، نخدم اليوم نخرج 40 commandes، غدوه يطلع لي ال cost يا خو عماك نهبل، كنت تخرج 15 من 40 ل 15 طباع ال chute، علاش ما تفهمش؟ انت تدخل كنت انت تلقى كنت نفس تخدم كاجات، كنت تخدم كاجات انت. لا لا، كنت نخدم، والله غير كنا نخدم واحد ال produit مازال يمشي حتى اليوم. انا زعما كنت دخلت مقبل ال Ads Library تشوكيت، السيد مازال طالق ال ads من العام اللي فات، كابل تاع ثلاثة ريصان يا خو، او يدير في العالم 17000 يا هم دايرين له 130000 في ال e-com. يخرجون في هذيك 20 mille 30. هذاك خدمته انتيك، لا انا متخرج 20 mille كنا خرج، كنت لا يا خو كنت ندي فيه وقيل، ça dépend ال cost، ما تبقاش تقول دي 20 mille stable، ça dépend، اليوم تدي 40 غدوه تدي 15 mille، فهمتني؟ هم يخدموا e-com هو بالهم بلي ça dépend ال cost كيفاش يكون، parce que ماشي ديما stable، والله ما stable ال cost يا خو، كان vrai دير les stress. انا روحت حسام ال bénéfice تاع 300 mille عقبه 400 mille. هذيك 270. مليحة، هذيك تولي شغل لك براحتك، même طيح في حبات يتكسروا électronique، حبات تانيك فيه فاسدين، كنا نجيبو هكذا 300 تلقى 10 فاسدين خمسة. مش عارف هادي روا الفات مور. هي vêtements صح شريكي اللي انا جبتها منا موط الدنيا livraison، شريكي مازال تقلبها صبابط لبسه. قال لي والله غير vive اللبسه، قال لي كنا في les produits قباك شغل ال produit vrai ناقصين وصامتين، تبقى غير tester ما ينجحولكش تاع العلم. ها بصح شنو vêtements فايس هادو، جيب بدا تبيع direct اقميصه، جيب بدا تبيع، كون عندك إيه، والله موديل لا قلت لكم شباب. ذاك النهار راه عندي قميص، والله لا عندي قميص شباب تستيته ب 890 الف، خدمت منه livrيت بالك واحد 60 حبه ولا ما قاعد شاء الله. يغلطوا في الخيط ما مع فيه ثلاث خيوط، هو يحسب واحد فيكم يعرف يخدم ولا نمده له، مازال marge normalement عندي كاع هاد السيمانه ملي حبسته. شريت هذاك وقتها. الشكل تاعو هذاك اللي يدير، شحال يدير يا خو؟ شغل الشكل نسيت شي اسموها يا خو تاع الخياطة. دوك نوريك الموديل كي تاع. خاوتي. produit. وشنو هذا ال site؟ هذا ويدبيري. حسام سيدي هذا تنشفالو. وش يدير هذا ال site؟ هذا يعطيك les modèles شابين بيهم بالفيديو بالتصاوير، ما عطاهم ربي. تقدر تخيطهم. تما ترفده تستيه 3 ايام، جاب لك coste شباب، فات la phase d'apprentissage، lancer production تاعك scaler. بصح دوكا c'est bon، فات الحل العيد يا خو، الناس تستات وكملت. قال ما لك. كانش منها. واش من اتولي تخدم لك دوكا في، اعطيني اتولي تخدم لك produit دوكا من العيد. عليها خاصك تلقى الحل. اي اسمعني، انا الاولى طحت في هذا المشكل تاع les ateliers طولوا لك، شا درت؟ لقيت الحل. شنو هو؟ ما شنو؟ اه. ما كاش حل يا خو، معرفة لازم يكون صاحبك من l'atelier والله خير. والله لا كاين، صبر نهود هذه. parce que دوكا معمر. خاص تلقى تكون la charge. مع l'atelier، ها هو الموديل، ها هو بالك راك تلقى عند صحاب l'atelier la charge ولا كيفاه؟ ها هو الموديل هذا كي داير عندك. هادو الخيطان هادو شوية فيهم مشاكل، والله لا 890 تستيناه، كان يخدم عندنا 260 الف. ما شاء هو الله. dérangea واحد الخيطان. ما شباب. قدرش يخدموا هكذاك exact بالخيطان ولا؟ لا، شت هادو قاعدوا يغلطوا فيهم، كي وقع لنا فيه شوية retour. فهمتك. الا كان واحد هذا مازال كاين les couleurs فيه، كاين بزاف، كاين هذا ال noir. والله نهبط لي ال moral بزاف كي قلتوا لي فات الحيل. موسى، بشحال بعتو هذا؟ هذا 890. الله يبارك. لا لا، sérieux، e-com business زعما اتولي حد زعما قبل سمانه في العيد تقول له وجدوا لي ليلة العيد، والله ما سامع بك، يضربك يا شهر ونص. حسام. شهر. يا حسام، حسام، اسمعني اسمعني، écoute، ما كملتلكش قبيلة انا القصه، اسمع شكي طحت في هذا المشكل، ما خاصكش نقعد حاصل معاه، لا c'est bon، ça y est، atelier ما يخدمش، دبر حل كي دير توصل l'atelier. ما بديت تلقى بصح ولا غير يطولوا، surtout اللي عنده quantité صغيرة هكذا ما حسام، علاك حابس في المشكل خويا؟ علاك حابس في ما المشكل؟ خاصكش عليها، قلبها livraison، ايوه. livraison stable يا. والله العظيم اصاحبي هادو المشاكل partie من الخدمه، لازم يكونوا l'entourage. المشاكل، لازم تلقى الحل. l'entourage راه عندها عيال. المشكل راح يكون في la charge عند l'atelier هكذا. هكذاك هكذاك، لا لا، انا قلت له كاين برك بلي عرامات دوكا اللي راهم ولا يوجدوا للعيد تما شغل اللي مازالوا هكذا، مش راك تستنى من الاخر، هذه هي. اه السيد كيسموه، والله لا كاين حل، toujours كاين حل حسام. بس راكم تخدموا بالاخر اتسبارو، نشفى مزيد لنا compte اتسبارو العام اللي فات موسى. ما خدامش بهم، انا نخدم organique. ايه الاتسبارو يا. عندي méthode قوة تاع product research، ما تعياش. تاع تيك توك هذيك مازالها تمشي؟ ما كان لا تيك توك لا والو، بعد بغيت تولي تخدم كي décider بين ولي هاك، نعطيك la méthode تاعي كيما راها حساب تاع صاحبي تاع بكري. هذه تاع ال vêtements؟ ال vêtements. نهار. خاوتي، ال vêtements c'est une meilleure niche يعني نخدموها في العيد. كاين les niches، كاين بزاف، surtout ال vêtements دروك، شوف عندك ال bébé بزاف يتمشى. علاه تحرق لنا في ال niche؟ شاب صاحبي. كبير، صوت كبير. يا ودي الصوت فيهم، يلا نشوفوا في ال live. الخضرة شابة الخضرة. كبير الله كبير. وراه ماني نسمع la voix تاع ماني. الخضرة راه شابة. اي الخضراء هذه ولا لا شابه. واش ماني لاباس؟ كي راكم غاية؟ Ça va خويا؟ شكون انت بعد راك تهضر معاه؟ او ايوب معاك ايوب. راه مبدل ايوب اللوغو. خويا كي راك، صحة اه لاباس؟ صاحبي مليحة. والله الحمد لله، انت لاباس ايوب؟ وكتا اسلق البودكاست تاعك. اللهم راه ماشي انا اللي نطلقه، ودروا لي غادي يطلقه دروك، راني out خويا ايوب، راني vrai مريض. والله غير كي شتك فيه بغيت والله غير كي شتك فيه بغيت نتفرجوا. ماني ça fait plaisir والله، لا احبكم في الله خوتي كاع كيما يعطيك الصحة صاحبي، ربي يوفقك صاحبي، ربي يوفقك. وكاع خويا واللي يخرب لي فيكم يخرب لي في عينيا، surtout واحد الرخيص راه داير live و vrai نموت عليه. جيت نسلم، دعوا لنا ربي يتثبت خويا، راني vrai نعاني. غدوة جاي عندك ان شاء صاحبي، الله. ربي يوفقك. ايوب راه ماشي بغيني نروح عندها علاه في ميزك نستقام لها غالي. غالي. هذا يستقام خويا. كره على حياتها وغادي نسقسيك يدخل دراهم غاية، انا تاني ناكل غاية. ماشي صاحبي. غاية، خصني نخرج l'ANSEJ باش هو ياكل. لا يسترك، امين. اسمع، يبغي لي تشيز، هو يبغي لي تشيز. يا موسى تهلاو لي بزاف في راسكم خوتي، الحمد لله اللي راكم بخير. دعونا ربي ان شاء الله، تهلاو لي خوتي. اماني اللي جيت الشرق من ضربوا لي دوره ما تنساش. مور رمضان ان شاء الله خويا ايوب، انا رمضان راني ندير حياتي ندير لها shut down، نطفيها complet، ما نقدرش. ارواحوا اخويا، الدار كاينه، ارواحوا برك ارواحوا. ان شاء الله باذن الله مور رمضان نضربوا عندك دورية. ارواحوا صاحبي ارواحوا، مرحبا. ان شاء الله يا موسى ايوب، تهلاو لي في راسكم خاوتي. خير، ربي يحفظك. امين ان شاء الله، الله يحفظكم. الله يعيشك مانيني. والله اللي كان كملنا في ال vêtement مانيني فيها سوا، اي يقرا ايوب تاش يقرا. عنده الحق اخويا، خليه développer روحه. يقرا مع هادوك تاع الهيها ماشي تاع هنا. سيدي يشري 2000 اورو، يشري formation، يهدر بالدقايق. وراني داك النهار قال لي بين نخلص، قلت انت مريض، انا ما نخلص. يخلص هذوك ب les minutes، والله لا تلقى لهم 12 دولار ولا مانيش عارف الدقيقة. باغي يجي هنا يجي هنايا يبغي يطلع غير هكا باطل، بغي تطلع والله. لا يخلص. خاصك تتجرجر. والوالد ترتاح شوية مع ال rééducation. والله لا راه غاية، ما راني كل يوم نوصله يصلي نعاود نردها. يا لاباس، الحمد لله. يرزق الشفاء ان شاء الله. الحمد لله، هذه الفايدة. صديقي عليها كنت agressif مع الغاشي ايوب، كي كان في ال live يقولوا لي انت ما تعرفش تهضر ولا انت مشي حنيا، شحال من واحد يجي يحكي لي همه. هي كي نبدا نشوف همينا تاع كي كنت في الاول، ولادي بعاد عليا مخليهم في تموجد. انا نشفى عليك يا موسى خويا هو. با paralysé اصغال وقاعد تما نجاهد، يجي هو يقول لي انا ما راني مغبون. يا ودي ما غاديش تشفني يا اخي، كاع رانا مغبونين، خاصك تعكس على قلبك وتروح تجاهد. نشفى عليه، نشفى عليه، نشفى على كل شيء. سهلة ماشي سهلة خوتي، ماشي واعرة. كل واحد فيه همه، كل واحد فيه همه موسى. السلام عليكم، كي نفتحوا البيبان تنسى كلش، تنسى همك. يا عادي normal اخي، حكيت لك خوزك هبطت لي ساعة الكراج لما ال machine كامل في سدو، عاود من ال zéro، normal، ما نشكي همي ما والو، normal. عاودي واحد يجاهد يجاهد وينوض على رجليه ومن بعد normal، فيها والو. بطينا ايوه، فوتنا عام تاع حرب. عادي normal، الحمد لله خويا، الواحد كي بطا يوصل يسأله. سلام ورحمة الله. مدنا méthode. نسقسيكم معليش. واه حبيبي راه. موسى قول لي، عندي واحد ال problème راهو يصرالي. شوف، كل ما ندير نحب نتيستي كش produit زعما هكذا نخدم له كش ربع les créatifs، راك سمع موسى؟ راني معاك رو، رانا كاع معاك. نحطو ندير له CBO، زعما نحط له 15 دولار، les créatifs كاع انت كيصلحوك شغل تقدر يعطيو résultat، بصح الفيسبوك يروح يمد ال créatif واحد يمد له كاع ال budget، الاخرين يخليهم. كيما سيت معاها ما لقيتهاش الحل. اه الحل تاع عندك حل تاعها؟ اعطيني الحل تاعها موسى. ABO ABO. سيت لها ABO، بصح ما ياكل بزاف دراهم l'ABO، لازم لك budget كبير. دوك بالي vidéo max minimum 10 دولار على الواحد. إذا صاحبي مادام درتها CBO، فيسبوك راح يمد ال budget الافضل créatif، يعني automatiquement. بصح الاخرين ما سياهمش لا كاع، ما تيستاهمش malgré الاخرين يمدوا résultat كاين خير من اللي يمدلو. صديقي، كاين عفسه، اصبر اصبر، سبيرا ماك مقلق. صح، ديروا لنا شوية تكبيس يا اخوان، غادي نقلبوها اسبوع وضبوعه باش ما درت يقولش limite. طالع. كيف كيف. الله ها يبارك، الله يبارك. ريبوندي تاع ال commentaire. لا ما دير لا limit spend لا يدي، دوك نوريك، اصبر ماكم مقلقين. هيا عندنا في تموشنت عندي الانترنت شوية ثقيلة، هذا ما كان ما خاصك تصبر معايا، الانترنت ثقيلة وانا ثقيل في زوج باش دير معليش. حسابك. انا صابرين. تسوق راه نشوفو بالك غير les pages باش ما يطلعوش ونوريك واحد العفسة. شكون فيكم يتستي les produits تاع ال vêtement بال flexible، méthode تاع الروجي؟ انا راني نتيستي الصباط بال flexible. راني داير لك مازال فيه méthode، راني داير لك méthode تاع test صاحبي، ما تلقاها في تا بلاصة، راه في فيديو تما بلي في flexible. ال product. مازال فيه ما عندك chaîne في اليوتيوب؟ خلينا اللي الله يحفظك. تيك توك، في اليوتيوب راني نهد les lives، شفت كيما راني نتيليشارجي نحطها لك في يوتيوب ما تلقاها. نحوس تبعني. واش نكتب باش يخرج لي؟ واش نكتب؟ آه والله ما على بالي كيسموه صديق موسى، دوك نديرها لك في تيك توك. ماشي مركز بزاف انا مع هاد الصوالح، تبعني هنايا. كي تروح لل ad تاعك، خدم ال ad تاعك normal كيما نقولوا، خدمها عادي، ça y est، دير les ad copy تاعك صوالحك اللي دير هادي هنايا creative testing، تشوف فيها. ما تخرج ليش انا هذه. يا ما تخرج لك، تخرج غير انت ماك شايفها. سمعتني؟ دير creative testing، ها هو ال budget، وشوف سيليكسيوني لها شحال خاصك من créatif، شحال باغي دير، ربعة ولا خمسة، ça y est، وها هو ال budget اللي كاين، وهنايا ديرها cost per result هاي ولا cost per purchase، ودير confirm. شوف شي يدير، يستف لك هنايا خمسة direct، ها هما كاع يستفهم لك. Ça y est، شدير انت؟ سيبريمي هذيك اللي درتها انت الاولى باش هادو complet يقسم عليهم budget نيشان، غدوه ليه يبدا عادة يروح لل performer اللي راه تجيب غاية. إيه، بس هذه في ال ad لقيتها موسى؟ آه، في ال ad كاينه، في ال ad كاين. ما خرجت ليش انا. ماشي دوك ad هكذا. créatif، ماشي هادي، روح اللي تحتها. راني دوك كيما راني هكا، راني في وين راك تا، ما خرجت ليش. كي ما تخرج لك هاي صديقي، راني داير sales normal كيفي كيفك. campagne. وروح لل ad. دقيقة دقيقة موسى. وروح لل ad تلقى هذيك اللي قلت لك كي عاود عندنا على جروطات. عاود انا موسى يا اخو، والله ما حكمتهاش. ها كاين les pages انا تاوعي لا، يطلعوا مش تما ما ويقعدوا يديروا لي مشاكل، نقعد في مشاكل معاهم. يا اخو ما فهمتش انا، ما خرجت ليش، والله ما خرجت لي انا عندي. هو كاين سر في الحساب الاعلاني ديالك. هذا موسى sûr كش ما هو داير له ال compte publicitaire تاعو. لا كاع هما نسيلك هذا، نسيلك هذا، نسيلك هذا. داير هما له كاع كود. كاع تلقى فيهم كاع les ad accounts كاع تروح تحوس. او مهاكيه موسى بالك. مانيش مهاكي انا، ما خدمش بالصرف، كي ما تخدمش بالصرف يقعد يتهلا فيك فيسبوك. ما كي يشوفك يتروز في لاخر ما يعطيكش هاد الصوالح. ها كاع عندنا، غير شوف، غير في دوك تلقاها. هاني دوك كيما راني معاك، هاني داخل فيها ما ما طلعتلكش في ال ad تحته؟ ما هو آه. تحته، bizarre خويا. انا المهم عندي في كاع les ads عندي الانترنت ثقيلة انا، تهبلني انا. Ça y est، وصلتكم معلومة ولا مازال؟ انا وصلتني، بصح انا عندي problème في ال ad account تاعي. لا لا، شوف انا خويا، ما مش كاين لا مهم. problème. مهم انا غير باش تفهموني يا اخوان، باش ما تقولوش راه يتكبر علينا ولا موسى ما يسواش. موسى لا زيد موسى. يا ودي اسمها كيما تبغي، غير باش تفهموا خوتي. انا هنا راني باين نحكي في les lives غير على ال vêtement، علاه؟ باش ندي فاهم غير ال vêtement. مش باين يخرج لحاجة واحدة اخرى. يا موسى، ها يعني جربت انا ثاني لهنا باه نعتلهم ها. وما test طلعش. de contenu publicitaire. ما كانش فيكم اللي داخل ال groupe community ستورك؟ وال ad. ديال لا. الياس. رول ال ad تلقاها، غادي ندخلوا في ad account. كاينه كاينه. عين كاينة على خويا، بالي كاينة. كاع فيهم انا موسى. خدم بها، نحكي لك خدم بها. موسى، وفي شحال تخليه ال run test؟ تخليه 7 days؟ نعطيه شوية budget شوية كبير، بصح ما نخليش 7 days بزاف. شحال ندير له؟ 3 jours. اي bon، و budget ندير 5 créatifs، ندير 20 دولار مليحه؟ 20 دولار علامه. ça y est، دركا راني بلونسي وحده. وانا تعرفني ديرها تبدا على 7 تاع العشية تاع غدوه. واه. خليها تدور من 7، ديرها ل5 تاع الصباح، هذا ما كان. c'est réglé. يريقل. على الله خويا، على الله. زين. كي يكون compte publicitaire جديد، كيفاش نورميو على ال vêtement؟ تعيشوا خوتي، ربي يحفظكم. كيفاه تورمي على ال vêtement؟ نحكي لك la méthode تاعي كي ندير. السلام عليكم. ويحكي لي. ومع الوقت تحتاجها هذه غاية. شوف صديقي، كي نكون نخدم في produit، يكون عندي produit وينه، نروح ل ad account جديد كاع، نعاون نطلق وحده trafic، clique sur le lien، نخليها تتمشى 3 ايام des fois باش démarrer، des fois تقعد لك 5 ايام باش démarrer، باش تكون على عين. 5 ايام. باش خلي تدير بابها صح. 5 ايام تديماري، تبدا تشوف في الكارطه تما باللي كاين حاجة راها تخلص، راك فاهم؟ تفهم باللي ديمارا. شد دير؟ تروح تحبس هذيك الاخر ونعاود نزيد نكمل نسكايلي في ال produit اللي نكون فيه هكا، وراني نطلع في les ad accounts، ça y est. سهلة مهنة، خاصك تطبقها برك. كي يفوت عليك شهر، شهرين، 3 شهور، تلقى عندك عرام تاع les ad accounts، كيما انا عندي برك واحد 40 ولا 50. même كش ما قدر ربي وقع لك مشكل في ad account، تغلط ما يوليش ولا عندك تقدر مشكل صديقي، ما يوليش عندك مشكل. كي دير هاد اللقطة ما يوليش عندك مشكل، حبس، الله يعاونه. ما راحش ترجع لل zéro. يعطيك الصحة. zéro zéro واعر جدا. آه واعر. عشتها انا هذاك ال zéro صديقي، عشتها. راه فيها. موسى، كيفاش تفتح ad account خويا؟ اكيا غادي ندابزو انا وياك، والله اللي قال لي ad account خليها تقلق انا وياك، والله لا. انا والله لا رحمة ربي. خير. لا، انا سامع فيك صديقي، كي شغل كنت نجاوب في الاخر. سلام موح، تفضل صديقي، انا نسمع فيك. اخ ما أنا موسى، العام اللي فات والله اول live شفيت كي طلعت بديت منا على الاستراتيجية تاعك، كيف بديت تخدم من ال zéro. والله غير يعطيك الصحة وربي يوفقك ان شاء الله. امين، والله لازم صديقي، بدينا منها. او جماهيات. السلام عليكم خوتي، صحة رمضانكم، صحة فطوركم. واش مو غادي نقول لك غير حاجه، والله ماني نموت في النهار، على بالي بلي غيتعرش لي. علاش؟ ça va؟ والله غير الحمد لله، والله غير لقيت message تاعك ومن بعد طلعوا لي les messages، والله غير طلعوا لي ومن بعد انت ما بنتش، قلت خلينا موسى راهو صايم. خلينا. توما شتو واحد خاصة ad account، شاري ad account بصح مازال ما داهش. اسمع، كاين الخير، هاد السمانه ان شاء الله رايح يكون كاين Snapchat Ads ب les coupons تاع les cashback ب 100 دولار، 100 دولار. غادي تسمى غادي تدخل لهم concurrence دروك، الناس غتخدم tranquille، محمد ملهي، انت غادي تدخلهم غادي. لا لا، والله غير صح، كاين Snapchat Ads تاع واسمو تاع les cashback، فيه normalement فيه 100 دولار، راني confirmé برك مع واحد، واليوم بالك اليوم ولا غدوه ان شاء الله نلونسي فيه test. bien sûr que لازم نتيستي انا حاجة الاولى باش نبروبوزيها لكم. une fois نتيستي، نشوف فيه résultat، نشوف فيه حاجة مليحه. رايح direct ن proposer ه لكم باذن الله. بعته لي نسيه في ال vêtements مثلا. نبعث لك حبيبي، والله غير نبعث لك على العين والراس، والله غير بارك، شوف بارك غدوه ان شاء الله نبعث لك موسى، نبعث لك واحد. انا عمكم oui. Bricopan. Ça va لاباس؟ اي يجي فيه كوبون تاع 100 دولار. دوك غدوه ان شاء الله confirmer est-ce que يجي فيه في الاول 100 دولار ولا كي تصرف 100 دولار يعطيك 100 دولار. بقات غدوه ان شاء الله confirmer، parce que قلت لك انا لازم ن tester، ما نقدرش نهضر على produit وانا ما سييتوش. يعني كي ن tester ه نشوف كيفاش يتريقلا ال event تاعو. Bon ساهل، في les sites web كامل، les sites web كامل فيهم سناب شات كيما تيك توك وفيسبوك، يعني que ce soit Lightfunnel ولا Shopify ولا YouCan ولا كاين وين تدخل بيكسل ون lancer يو test، وان شاء الله رايحين نديروا des vidéos ون lancer يو لكم ان شاء الله مع رمضان هذا. هذه. ان شاء الله. انا حبيبي. مليح. انا خايف درك نهضروا على les comptes تاعك يقولوا لك جماعة با وقيلا مخالصين ويديروا راهم يديروا في ال publicité. بصح خاوتي les comptes تاعو الله يبارك. صح، والله غير شوف شوف حبيبي، والله غير بارك الله فيك، بارك الله فيك على هذه الكلمه. ماشي نزكي روحي، شغل ما شغل على بالي بلي تهضروا، بارك الله فيكم. بصح انا jamais سحقيت واحد دار لي la pub موسى قال لي نهضر، قلت اخدم موسى. يعني الحمد لله كاين ناس تعاملوا معايا، ماشي وين كيما يقولوا واحد لازم ي approuver. الناس اللي تعرفني تعاملت معايا وعلى بالها واش كاين. لا والله الله يبارك، تعاملت معاه بشحال من compte، الله يبارك في تيك توك. الله يبارك فيك حبيبي، هذاك هو الصح، والله غير هذاك هو الصح. شوف ال support، والله غير نقدر نحط support يهضر معاكم. انا ال support مخليه في les problèmes، والله غير هذا نقابل قلت لهم واحد ما يهضر مع les clients تاعي. مانيش حاب ندير طريقه انه نولي نجيب ناس تخدم وانا نولي ندي دراهم وهما يقابلوكم. على بالي بلي ماهمش رايحين يفهموكم كيما نفهمكم انا، وماهمش رايحين يسعفوكم كيما نسعفكم انا. وصرات هذه، صرات بالك الناس اللي تعاملوا معنا في الاول شافوا بلي كانوا معايا في ال support، impossible رايحين يسعفوا كيما انا. Mais الحمد لله يا خاوتي، الحمد لله مزيان. دوكا رانا عام ب les comptes تاع تيك توك، الحمد لله ما كاش مشاكل، ما كاش ناس راحوا لهم دراهم، ما كاش ناس غلقوا لهم وقلنا لهم بقى على خير. يعني الحمد لله اللي وقفنا معاه وقفنا معاه، واللي راحوا ولا مرحبا به، واللي راحوا ما ولاش مرحبا به مرة واحدة اخرى. المهم انت انسان زين. انا هذا خوك ما خليش يطلع ي proposer service تاعه هنا. انا نبغيك، انا نبغيك لوجه الله. والله غير كي جبنا هضره شتني، انا موالف نطلع معاك في les lives، انا jamais نهضر على ال service في les lives تاعي وما ن proposer ش في les lives تاعي. لا راهم يسقسوا، كاين اللي راهم يسقسوا عليها. قلت لك بابي هاش كاين بيت خدموا، خاصكم ها روح تخدم واش دبر في اسباب. محمد. شوف المهم كاينه حاجه، انا على بالي حاجة يا خوتي. دوكا les comptes لي راهم عندنا، la méthode لي فيها انه تدي ad account واحد cashback، والله غير من داك يصدق من داك ما يصدقش، ça dépend تا مع تيك توك est-ce que يمرق لك بلي راك خادم déjà، parce que هذاك تيك توك ال cashback يمدو على اساس compte جديد. كاين اللي ما يفيقلوش يديه، كاين اللي يفيقلو ينحيهولو. Les coupons كاينين toujours، من داك كاين 30، من داك 20، من داك 50. بصح الاهم اكثر من les coupons وال cashback هو انه كي تدي Business Center ب ad account راك رايح تدي طريقه كيفاش تفتح plusieurs ad accounts. يعني راك رايح تتهنى، تدي Business Center ب ad account مرة واحدة في الحياة ومن بعد ما تزيدش كاع تدي، وتخدم بالمديونيه وتخدم بالكارطه تاعك، وال Business Center هذا رايح يولي ملكك، يعني ماشي partenaire ولا. وهذه هي خوتي. فيتنام من هذا. ما متحل ad account، زعما هما يعطوك تعاود تزيد تحل les ad accounts تما، كون تحل واحد اخر ثم ثاني يطلع approuvé. شوف exactement يطلع approuvé. انا راني عاطي méthode للناس كيفاش يزيدوا يفتحوا. تدي ad account واحد، انا نقدر نفتح لك ثلاثه، من نخلي لك واحد ومن بعد انت تزيد تفتح زوج، ومن بعد كي تصرف تبدا تفتح الرابع والخامس والسادس ومن بعد. كيفاش نتحصل على ال méthode هذه؟ كي يكون non approuvé، انا بعث لي n'importe quel مشكل تاع تيك توك ن régler لك. Par exemple les comptes تاعنا تاع cosmétique، ما بيش بالك كاين معانا هنا شريكي، انا يتغلق compte نفتحو مع تيك توك. كي يروح لك compte suspend، كي يروح لك compte suspend ابعث لي sur place، ابعث لي sur place. ماشي نعطيك compte واحد اخر بال solde، le compte تاعك اللي راهو suspend نعاود نفتحه لك ويعاود يولي لك بال solde ويعاود يولي strong وما يزيدش كاع يتغلق. كاريتو مليحة، تسباندي 6000 يعطوك 6000 ولا دعوة الخير. شوف 6000 يعطيك 6000، بصح هذه شغل قلت لك اذا تيك توك ما فاقلكش بلي راك تحايل معاه. اه خدم. Parce que فيها وعليها bien sûr، كاين اللي يدي وكاين اللي ما يديش. انت وشحال ال méthode هذه؟ ماشي méthode يا خو، هذه نوفروها احنا مع ال compte، مع ال prix inclus، مع ال compte direct. oui. حنا قلت ال compte نمدو، حنا كاش نمدو؟ méthode. حنا نمدو compte plus Business Center ونمدو des petites formations كيف تخدم conversion lead ولا message، كيفاش تربط البيكسل في YouCan ولا WordPress ولا Shopify، كيفاش تبدل له الايميل، كيف تبدل له ال mot de passe، كيف تدخل la carte، كيف تشارجي، كيف تخدم بالمديونيه. ومن بعد عندك هذوك coupon cashback، وعندك طريقه ثانية كيف تزيد تكمل في هذاك ال Business Center اللي تديه، كيف تولي تفتح بزاف les ad accounts. يعني ما تريحش مربوط مع ناس واحد اخرين، يعني ناس تشارجي لك ولا ناس يبارطاجوا لك en tant que partenariat، تولي شغل انت خدام عند روحك. Le compte، le seul compte اللي حنا نوفره في ال partenariat هو ال compte تاع cosmétique ولا les compléments alimentaires. شغل هذاك لازم يكونوا des comptes strongs وين حنا نتعاملوا مع TikTok direct من تما، يعني لازم نبارطاجيو لك le compte، sinon تخدم gadgets ما تخدمش les produits. واش الفرق ما بيناتهم هما les comptes؟ نعم. connexion. قال لك عمرو. واش الفرق بين les comptes اللي يخدموا ال compléments alimentaires وال compte العادي؟ les comptes اللي يخدموا compléments alimentaires، très bien. حنا هذاك اللي كنا نخدموا compléments alimentaires cosmétiques، هذاك Business Center تاع شركة موثوقة شغل معروفه. نعطيكم مثال، هي Beat Agency. Beat Agency هذه لو كان تدخل دوكا انت التيك توك، تروح تحوس TikTok partenaire، تروح يخرجوا لك شركات اللي عندهم agrément من عند تيك توك. كي تروح تلقى هديه même في les ad accounts تاعنا، كي تدخل داخل ad account يعني في l'information تاع ال ad account هي حتخرج لك هذه الشركة. هذه الشركات شنو، حنا ما نكسروش راسنا كامل معاها، نتعاملوا معاها، même كي يغلق يعاودوا هما يديروا لنا شغل، كانوا هما يديروا لنا recours مع تيك توك. دوكا شغل انا اكتشفت واحد الطريقه، هي ان نتواصل direct مع تيك توك ونفتحوا les comptes. نفتحوا يعني كي يكون عندك compte suspendu نفتحوا لك، sauf كي يكون ماركة شوية شوية problème. كي يكون brand زعما انت غلق لك على جال لاكوست ولا اديداس، شغل من ذاك تصدق لك انه تعاود تفتح ال compte، ومن ذاك ما تصدق لكش. mais compléments alimentaires cosmétiques اذا تغلق نرجعوه. mais وشنو باش يتغلق؟ لازم vraiment تخدم حاجة agressive، ماشي زعما انت توري زعما انت produit cosmétique ولا pommade ولا دير avant-après، هذه ما يغلقش عادي normal. mais كاين عفايس graves اللي يغلق عليهم، mais نعاودو نفتحوهم. سيدي والله لا كل جايبينها. الله يبارك. عندك والله غير دوك بعثوا لي le premier compte تاع سناب شات، اما هذو بعثوا لي انا حنسيه. يا سي وبعث لي نسي. نسيه غدوه ان شاء الله نبعث لك موسى، غدوه ان شاء الله نبعث لك حبيبي، نبعث لك ب les vidéos، في les vidéos كيفاش تربط. الله يحفظك خويا كريم الغالي. شوف انا حنبعث لك des vidéos كيفاش تربط مع les plateformes، كيفاش تكونفيغيري بيكسل وكيفاش تخدم les campagnes، ونزيد نبعث لك compte وزيد سيه انت حبيبي. لا انا نعرف نخدم بهم، عندي هما نخدم بهم. يا très bien. محمد. خدمت بال agency ولا خدمت بال normal؟ agency وال normal في زوج، même personnel تاعي مازال يخدم. très bien. bien، très bien. وال agency عطاك ال cashback؟ الاول اللي بديت فيه كانت كاينه هذيك تاع 150. كاين دوكا واحد كان وقيلا فيه راهي 150. دوكا راهي 100. سباندي 150. normalement. يعطيك. دوكا normalement. انا راهي راني غير 100. مع فيسبوك ومانيش فاهم، غير فيسبوك راه مكفي الحالة. l'équipe اللي راهم يشكروني في les commentaires، ما نقدرش نرجع لكم، وبارك الله فيكم، يعطيكم يا الصحة. محمد. خاوتي. محمد. والله غير ما انا الحمد لله، يعني ملي بديت لو كان ماشي طحت في عباد ما شاء الله، لو كان service هذا والله ما كملت به. اباك لو كان تبدا انت service وتخدم مع عباد يعيب لك راسك ولا يحرقوا لك راسك، راك رايح t'abandonner. هذه باش الناس تاني تفهمها. mais كي تخدم مع ناس ما شاء الله، ناس تفهم، يفهموك، تعامل معاهم à l'aise، باينة بلاك راح تكمل في هذا ال service. انا بديت كمل. يا محمد. خويا موح. خوتي. ربي شكون يحفظك. يخدم vêtements في الله يحفظك. موح. انا عبد العزيز. درت remise في رمضان ولا ما درتش؟ منصة دخلت تجارية. والله ما سمعت. قلت la promotion تاع واحد رمضان كاينه؟ في سناب شات. إيه، كاينه promotion تاع رمضان، كاينه bien sûr. يا كي العادة محمد، يعطيك الصحة خويا، لا vraiment يعطيك الله الصحة. يسلمك حبيبي، الله يسلمك. يعطيك الصحة. زيدو شو كاين، هي سقسوا حاجة واحدة اخرى مادام هنا عصروه شوية وش يتمشى. واش عندي une question. وشنو افضل plateforme نقدروا نخدموا بها e-commerce، يعني بالنسبة لل vêtements، TikTok Agency، Shopify، YouCan، WordPress؟ شوف. واش تنصحني؟ والله يا اخي غير انا فاش لقيت روحي à l'aise، انا سيتهم كامل. Mais la plateforme اللي لقيت روحي فيها très à l'aise هي Litefunnel. Litefunnel. عجبتنيش انا يا محمد ديرونجتني كي شغل انا Shopify من بكري قاعد في انت Shopify. والفت بالك Shopify. انت علاش فاش ديرونجاتك Litefunnel؟ ما عجبتنيش landing page تاعهم. بصح فيها هذيك بزاف ديال landing product. فيها وحده landing page تاع رمضان هاربه يا اخو. صايرها عبد كيما تولي- شت l'ERP كي تخدم به ولا فات فيك والفته، قعدت انا بدك والفت Shopify، قعدت في Shopify. اه هي شغل question ولف هو قعدت معاهم. هو نهضر صح même YouCan مليح، pourtant زعما YouCan هو l'ancien شوية هنا في الجزائر اللي نخدموا به. انا الان même نخدم في YouCan يجيب لي résultat. يا ça dépend les produits تاعنا. انا هذه اللي وليت نامن بها محمد، ال produit. Exactement، تخدموا دير له زربيه يمشي، تحطه فوق زربيه تصورو يمشي، ما ديرلوش كاع landing page وما ديرلوش يمشي كي يكون produit مليح. الزربيه تحط ديرها landing page. او دخلوا مواه دخلوا غاية غاشي راهم يخدموا e-com. الله يبارك، ça fait plaisir، مليحة كي تقوى المنافسة ويقوى الغاشي اللي يخدموا. واحد قال لك غادي يتساتيرا ال marché، كنت تساتيرا l'Amérique العالم complet يخدم فيها ما تساتيراش. والله ما يتساتيراش، au contraire. يولي marché كبير. كل ما تكون la concurrence كل ما يزيدوا يبدعوا تولي la créativité. Exactement، malgré que بزاف اللي يدخلوا يعاودوا يخرجوا. ايه دوكا ال e-commerce عباك شي هو شكون اللي يبقى فيه، الراجل اللي يبقى فيه ماشي الراجل اللي يدير فيه، شايف؟ Exactement، شكون اللي قاعد كيما حنا رانا في 5 سنين، كل واحد شحال عنده ملي بدا. ايه انا شد راني في العام عام ونص الاول راني شد عاد العام جديد. ال deuxième كمل تنجح باذن الله. بصح خاصك تطور. تكمل فيه وتساكريفي تنجح. يا موح شوف انا نعم. كنت تشوف ليا l'e-commerce والله قاعد غير يحلى، اقسم بالله قاعد غير يحلى. انا شغل عاجبني. ماشي شوف تقوى la concurrence تصعب لك حوايج، يجيك problème تلقى la solution، problème خلاف تلقى والله غير لا عاد حلو، نكذب عليك انا والله غير كي تلقى les problèmes هكذا تلقى la solution، نحسب الحلاوة والله نحسب البنه، نكذبش عليك. شوف هي التجارة ملي تبدا هي مشاكل باش يكون على بالك. لازم مشاكل. ملي تبدا toujours تجارة égale مشكل، اذا انت عرفت كيف تتحمل هذوك المشاكل وتلقى لهم الحلول رايح تنجح. نعطيك مثال، انا نهار بديت التجارة الالكترونية في 2022 بديت شعلت لي في الاولى صح، parce que ما كانش كاين بزاف اللي يخدموا تجارة الكترونية، كانوا كاين ناس معروفة وبالك ما كانش كيما دوكا. نهضروا صح 2022 مورت كورونا ماشي كيما دوكا. تدخل كانت الناس تخدم تجيب كابا تاع دبي، كانوا يجيبوا la Chine les produits مرميين في العلمه، كل tournée يدخل produit جديد، شغل تتمتع يا اخو، تولي تخيل les produits. والله غير كنا نخيروا عباك انا واش نخير، والله ما نخدم produit تحت 290، والله ما نخدم. زعما لو كان ندير حسابي نلقى produit يعني زعما produit نبيعو 200 250، والله غير ما نشقاش ما نتيستيه. تقول toujours الهضرة الفايدة كبيرة والسومه طالعه. نعطيك مثال، شتا هذيك tondeuse تينا شحال راهم يبيعوا؟ والله غير بعتها 360، tondeuse تينا jamais يبيعوا فيها 120 لا ما باليش، والله العظيم ورانا صايمين هذه فيها 90. العواشر تاع رمضان، والله العظيم غير بعتها ب 360 الف. وقت الغفلة. وتاع الصح وقت الغفلة، لومبينا تاع السنان والله العظيم غير بعتها 290 الف. ميلانو فري، ميلانو فري اللي راهي دير دوكا 140 لا ما بشحال، والله غير 380 ومشريه ب 80 الف في الجملة. وخليه وخليه وخليه. اما شو عندك كي تيستي produit كي تبيع تحت المليون وهذا فوق المليون، هذا مليون و290 قريب مليون 300 صغال تحت المليون جايب cost قريب 3 2 6، واللي فوق المليون جايب 1 3. يجيب normal. تبدلت دروك، تبدلت الفايدة راها كاينه، غير ما مش شايفينها وراها، ما مش عارفينها وراها. Exactement، دوكا عندك دوكا شوف دوكا تخدم على حساب راس مالك، نهضروا صح. دوك انت اذا عندك 2 ملايين ولا 5 ملايين ولا 10 ملايين ولا maximum نقولوا حتى 20 مليون، impossible راح تخدم produit في الجملة يديباسي 70,000. والله يا محمد خويا قسما بالله ما يدير فوق 300 الف هذا ال produit. نعم. اي بصح هذا هذاك ال produit تحكي تاع مليون تحكي بالك و300 production، بالك راك تحكي production ولا قش. Production والله ما يدير فوق، والله ما يدير فوق 300 mille محمد. Exactement، production تبيع كيما تحب، surtout انت اللي كنت هذاك ال produit انت غير انت تخدمو. Mais بصح حنا واش رانا نهضروا؟ رانا نهضروا باللي دوكا تخدم على حساب دراهمك. دوك انت تهبط العلمه ما تقدر نهضروا صح، ما تقدرش تشري produit 200,000 وتبيعو غالي، surtout les produits اللي راهم في العلمه قليل، بالك طيح produit ولا mais تمتم يدخلوا معاك les concurrents. وانا سيتها العام اللي فات، العام اللي فات سيتها في واحد الساعة هذيك تاع المسجد، شحال كنت نشريها يا ربي؟ كنت نشريها وقيلا 200 250 ولا 260، كنت نبيعها 520، coste شباب، فايده واحد 170 180، pourtant هذا راه produit ماشي high ticket. دخلوا معايا الصغار داروها 390. السلام عليكم. طار الحمام، فاهم؟ هذا على روحت ال production يا محمد. لا لا، production والله غير تخدم يا اخو. كاين راني مكتشف واحد la niche، راني مكتشف واحد la niche سيليما واحد les méthodes قوه. حلبنا موسى. واش قال لي موسى؟ واش قال لي شهاب؟ راهي قاري 5000 هذا العام. ما فهمتهاش شهاب، غير عاود كتبها لي. موسى spécial في les niches. والله شوفوا l'équipe شو موسى، بالك انت تقول لي عندك الحق وجماعه هنا يقولوا لي عندك الحق. على بالكم بلي شغل تجارة الكترونيه، شتو العوام في البحر، شتو هذاك اللي شفت التنفيسه هكذا. التجارة الالكترونية لازم شغل يكون عندك نفس طويل باش تقدر تنجح. او بصح خاصها تاني ال networking محمد. انا باش نحكي لك باش وصلت لهذا الموصل، سما فيها ناس قالوا لي، شاورتهم، سقسيت حتى كي كانوا كيقولوا لي دير هاك ما كنتش نسقسي علاه، نروح ندير، نروح نتيستي، راك فاهم؟ انا تجي تقول له دير هاك يقول لك علاه، يبغي يحوس يزيد يفهم. تجوزوا la caisse من رمضان غادي ندير لكم concept jamais دارها لكم واحد. انا نوفر لك كلش، شهاد انا نوفر لك كلش. اه موسى الله يبارك. اصبر. موسى شحال عندك ملي بديت انت؟ عام؟ عام اللي فات تحلبت لل e-commerce في هذا الوقت في الله رمضان. يبارك، على بعد. بالي نعرفك. اسمع، انا علاش راني نهضر هكذا؟ Parce que نعرفك كي بديت يا خويا، الله يبارك يا خو. وعندي 7 شهور، 7 شهور من اللي طلعت للحامي وبديت نابليكي. والله الله يبارك يا خويا، على بالي. موسى. أيوة، بصح شتني محمد ما نكرهش نجي نسقسي ندور نروح. Bien sûr، ما تكرهش خو، هذه هي، ولازم تسقسي، ما تحشمش وما تلعبهاش زعما مارق واعر وتعرف. ماشي تلقى produit واحد تلعبها زعما خلاص وليت e-commerçant كبير وكذا، parce que من داك شغل دوك كاين، نهضروا صح، كاين عباد انا راني نشوفهم بعينيا، يخرج 10 les commandes ولا 20 commandes ولا 100 commandes، يولي يدير les stories، يولي شغل خلاص ولا e-commerçant. يا خو لازم تطول فيها، شتا هذيك 100 commandes؟ ما درتش les نديرو stories. تيت. ال 100 commandes لازم هذيك تريح، لازم تريح la stabilité، يروح produit يجي produit، ما لازمش تحبس، ما لازمش تريب، هذاك هو الصح، التجارة لازم السلام عليكم. Stabilité. صحة فطوركم l'équipe، صحة رمضانكم. لا. واش راك موسى؟ والله لا رحمة ربي عبد السلام. الله يسلمك، هذه غيبة. واش اياد، محمد، l'équipe راكم ملاح؟ والله غير الحمد لله، وانت افريتاك ça va خويا العزيز؟ والله الله فيها يسلمك. coach ربي فيها يهنيك. Coach فيها Ça va. Coaching ب les épices تاعها. واش راك؟ انا مع coaching هاد اليومات، هاي قلبتها coaching. مليحة، bon courage. بيخدموا خاصك تصرف. غادي نخلصك. كيفاه؟ شحال راك دير coaching موسى؟ راني نديرها غالي هاد الخطرة، اللي بغى يجي مرحبا، اللي ما بغاش يجي الله يعاونه هي. 8 6 5؟ 10، تحت 10 ما تهدرش معايا. الله خاطش غادي يبارك. نعطيك processus كي دير تخلي هذيك 400 مليون حتى 500 مليون stable كل شهر. الله يبارك يا اخو، الله يبارك. شفتها بيها ب les ateliers، بيها ب les ateliers تاعها، ب les méthodes تاعها، كلش، شفت كلش. ماني انا وطلعت هكا. انا هكا نعطيك pourcentage كاع، ما 10 قليله يبان لي. براسك انا 10 تكفيني بزاف عليا يا سيدي. موسى غادي نخلصك دير لي coaching privé. معاك بصح. عندهم دراهم سمو كاع نهار هما يشكو ما عندناش ما عندناش، والله لا عندهم دراهم. هيك شغل لك يعرف الشكارة لازم نخبوها باش ننفيستيو بها. استعملها في وقت الشدة و investissement هذا ChatGPT، وباش يعطيك les réponses شابين خصك تعطيه 20 دولار مالك. شفت ما كيفاه تسميها عندنا ما بالدراهم. تسميهاش خسارة، انا كاع مخلصهم لا تامن، قسما بالله لا كاع ب CapCut ومخلصه التالي وما نشريش من هذيك تاع 100,000، كلشي نخلصه خاطش على راني ندخل به دراهم. داخل في الاستثمار. استثمار investissement مالك. un outil de travail ما يروحلكش في الندامة. مالك واللي ما تعلمش فيكم ال AI agent هاد الخطرة غير راه مراطي بزاف صوالح. AI agent تاع ال n8n. ما يعيا ما يضره راسه، ما يقعد يشكي، ما يقول لك زيدني في خلصه. والله راه ريبوندي وحده يجيب les commandes وحده. عندي ما automation. جاتش راك عادة قاعد في ريبوندي، كاين صوالح اخرين راه يديرهم. oui عندي ريبوندي زين. عندي automation ينقص ال retour هذاك اللي شغل زعما واحد كون يدير abandonner ولا يعاود يريكيبيريهم هذوك les commandes، يبعث لهم SMS par exemple. ويدير ال upsell وال downsell ويبيع لك صوالحك ويعرف باللي هذا، شوف غادي نحكي لك غير واحد المستوى، ويولي يعرف باللي هذا هو اللي كيما نقولوا يلبس pointure 40 وفي ال noir بزاف، خصك تلحق لهاد الدرجة يولي يعرف ال client تاعك. هذا ال automation. هذا جديد. هذه ما سمعتش بها. خاصك تسمع، خاصك تسمع بها غير في les coachings هذه، شوف تسمعها كاع الناس يقولوها لك. coaching privé. والو هو يدير كاع كلش، والو والو produit في التالي. قلنا كيفاش نقدروا نديروا coaching عندك؟ ClickUp زادو. كيفاه؟ والو راه يحكي لي على واحد الحاجة واحدة اخرى. صح دوكا ال formation مليحة كامل هي تاع ال AI. اذا تروح دير انت formation باش يعلمك تطلق حمله اعلانية، باش يعلمك تسباي، باش يعلمك هذه، خلاص هذه démodée بزاف بزاف. انا اللي نخدم به trading، انا نخدم تاني trading مع موها ليا، راني الله نخدم يبارك. بها في trading وراني نجيب بها les résultats شابه وكاع. كيفاه تخدم trading تداول؟ اين كرام. انا خدمت la base تداول سموني هاك. كريبتو. وهاك كريبتو، تقدم بها crypto. mais ال crypto راهم في خسارة كبيرة هذو الأيام. غير تبان لك. بيتكوين ولا مليار. ودي اختك بيتكوين، قعد معايا انا في اسمو تعرفني. فهمتني صديقي، خصك تبوجي يا خو. كنت نخدم لاباس à l'aise، حبسوا لي les commandes وطلع لي coste. هادي 3 jours، لا هادي 3 jours كاع هي جاية كيما هكا راه مروسه، بصح انا عندي راه normal زعما. انا يا زيدوا قولوا لنا عبد السلام شو تحكي لنا انت، روح انت تاع l'intelligence artificielle. l'équipe انا نخليكم، لازم نهبط هكذا. موح الله يسترك. يا خالتي بارك الله فيكم. موسى. وصحة سحوركم. موسى كي يكون عندك الوقت اتصل بيا. طيب رجلك. ها يا ربي يحفظكم، بارك الله فيكم. oui موسى ça va، راني جيت موسى. انت غير تاع automation. oui موسى. لا من عندك ça va bien. موسى غير احكي لنا ال automation. على ال automation ديال اللي يعرف. oui automation مليح، mais يلزم تعرف كيف تخدم ال automation، يعني ماشي واش نقول لخويا، ماشي ال automation تاع تريبوندي على الواتساب وهذوك ال basique. لا راني عارف شاني نهدر، انا راني ننبش فيك، غير هدر هدر، زرع شوية زرع. موسى راك تعرفني موسى من بكري. oui شفتوا ال automation. بلي ما يبغوش يقولوا لكم تيبيعوا لكم، ها قولوا لهم خطره على خطره وبيعوا لهم، ما يطبقوش ما تخافش والله ما يعرف. لا لا مش علي يطبقوا على رواحهم. انا موسى والله تعرفني من بكري، انا نمد المعلومة عمري ما بخلت واحد. donc فواش مثلا؟ حاجة تفيد في ال e-commerce، خطينا غير من هذيك تاع les messages واش كاين حاجة نروحوا نقزوا لهم étape واحدة اخرى، نزيدوا لهم غير هذيك تاع يريبوند على les commentaires les pages، شغل هو يقابل لك la page. oui. créatif. Oui، هذاك automation simple basique، donc كاين بزاف les outils اللي يخدموا لك الخدمة هذيك، soit يريبوندي على ال message ولا ال commentaire ولا تقول له انت ثاني كي تخدم l'offre نتاعك par exemple في ال ad copy، تقول له خلي لي message باش نبعث لك ال lien par exemple. donc راح يلحقوا ال lien، surtout الناس اللي تخدم message، parce que كاين ناس بزاف يخدموا soit vente par message ولا interaction، donc كي تاجوتي معاها l'automation. وال algorithme هكا ما يليمينيكش؟ لا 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 لا، عادي. donc كي تربط له l'automation رايح يلحقوا هذاك ال lien par exemple، تقدر تكونفيرتي منه ناس بزاف، parce que généralement donc واش راهم يديروا؟ يا اما يخدم vente par message، surtout كي يكون l'enchère saturée، كي يكون par exemple ناس بزاف عندك des concurrents يخدموا le même produit. هنا في الحالة هذه automatiquement كاين ناس تخدم تيستي بال conversion ويخافوا. هو الخوف هو اللي يخليك من داك تابوندوني، ولا راس المال. راك معايا؟ واحد ما عندوش راس المال، soit باش يتاستي ولا باش يسكيلي ولا باش يعرف ال produit bien يخليه maximum تجول. هنا في الحالة هذه تقدر تروح تبدل l'objectif، مش تحبس ال produit، parce que قاد ال produit فيه potentiel مليحة وفيه فايده مليحه، donc تقدر تستعمل من بعد l'automation. donc هنا في الحالة هذه تقدر تروح تخدم par exemple vente par message، تاجوتي معاه l'automation اللي راح يريبوندي لك direct، soit على les commentaires يبعث لهم ال lien، soit par message، soit يكونفيرتي هذيك ال message تاعك comme purchase، voilà. sinon كاين des astuces بزاف تقدر تخدمهم. par exemple CRM، تقدر تخلي ال n8n CRM لل e-commerce ديالك. Oui bien sûr. Est-ce que خادم بها؟ Oui، ما خدمش انا بال n8n l'automation CRM، عندنا direct l'automation، عندي plateforme directe. كيما Rise Manager ولا Rise Oui. Cart. Donc ال automation تقدر ثاني تخدم به les créatives بال AI. Par exemple تعطي la photo نتاعك في التليجرام، راح يعطيك يقراها، من بعد راح يعبي ال data، من بعد ياجوتي ال ChatGPT، من بعد Veo 3، من بعد يعطيك la vidéo par exemple على حساب l'angle marketing اللي حبها. Donc ولكن هادو واش نقول لخويا، يلزم تكون لحقت ال niveau اللي تحتاجهم، parce que واحد مازال débutant خلاص، غير كيما بدا يلونسي les business تاعو ولا كيما بدا يلونسي les campagnes publicitaires، ما يقدرش يستعمل les outils هادو. Donc يلزم تلحق لواحد المستوى اللي يخليك انك تبدا découvrir في واحد les problématiques اللي يصادفوك انت في ال business تاعك، لتم وين تبدا تحوس على الحلول، يعني les solutions اللي يقدروا ينقصوا عليك الخدمة والجهد ويزيدوا لك في ال bénéfice تاعك، في الفايده. Donc par exemple قيس انت ما تحط وحده ولا زوج اللي رايحين يشدوا لك les pages، يريبونديو لك على les messages و les commentaires، راح يحتاجوا des automation. هذا déjà راك نحيت زوج خدامه اللي قادرين يكونفرتيو لك la commande ب 10000 مثلا. Donc هنا راك تنقص عليك في les frais، راك معايا؟ Donc الحاجة ال très importante هي نقصوا les frais ونطلعوا ال bénéfice. Donc voilà، chaque fois يلزم découvrir حاجة وتحاول تابليكيها على ال business تاعك، بحيث انك تلحق المستوى اللي يخليك ديما découvrir les solutions المشاكل اللي تصادفهم انت في الرحلة تاعك ولا في ال cycle de vie تاع la commande تاعك حتى تليفرا. لكن واحد débutant من المستحسن انه يعني يشوف ال processus كامل manuel. Oui bien sûr، هذا حكيناها plusieurs fois. واحد débutant يلزم يعدي على ال processus كامل. Par exemple انت واحد débutant غير كيما بدا ال e-commerce و jamais كونفيرما، donc حتى بيحط خدامه ما يعرفش ال produit نتاعو شحال فيه potentiel في ال temps de confirmation وال livraison، راك معايا؟ Donc قادر تجيبها تكونفيرمي لك انت 40% وتشوفها انت باللي راك bien، وما على بالكش باللي ال problème راه في ال confirmation. Oui c'est vrai. امي تبقى تميتريزي هاد الصوالح، نزيدها غير هادي، مركيها مليح هادي. نهار اللي تبدا déléguer les tâches، هادي قال على هاد الكلمه، déléguer les tâches. نهار اللي تبدا déléguer les tâches تولي تقدر هاد الصوالح، ولا ما ديليغيتش les tâches صديقي وتولي انت رومبو دير كلشي. هي exact. يلزم تلحق، شوف، تتعلم ال processus cycle de vie تاع la commande من ملي تدخل في ال site حتى وين تليفرا. هادو تعلمهم، تعدي عليهم باش تعرف انت ال processus كيف راح يعدي. Par exemple هاي دخلت la commande، من بعد ترجع l'état de confirmation، من ال confirmation ترجع لل suivi، من ال suivi ترجع لل livré، ومن بعد نحسبوا les temps de confirmation وال livraison، نشوفوا ال cost final. Donc يلزم تعدي على ال processus cycle de vie تاع la commande complet، ومن بعدها باش تقدر انت تبدا دير les retâches كيما راهو يحكي لك، يعني تبارطاجي les tâches على الناس. ولا على الخدامة اللي رايح انت تاجوتيهم عندك ويرجع عندك team وتبدا développer، parce que وحدك ما تقدرش تلحق certain nombre de commandes ولا certain niveau وين تحبس، parce que ما عند يلزمك واحد، يلزمك خدام زوج ثلاثة تبدا. وكيما حكيت لك donc voilà، كي تلحق انك تاجوتي الخدامة تم بدا حوس على les solutions اللي باه نقص انا les frais ونزيد ال bénéfice، ومنها ال automation. La base automation عند سلام. oui bien sûr موسى، ال automation. وقتها فقط نهار اللي جاتهم هذيك ثورة صناعية ولا زراعية ولا مش عارف تاع مين جات اله، كانوا يخدموا ببنادم، جات اله قالوا لهم راهو تخدموا بالاله، قالوا لهم لا، بنادم فيه البركة. راك فاهم؟ صحاب الاله ديكولاو وكملوا، وهذوك صحاب البنادم ولاو يقولوا ربي ما كتب. هي هذه راها كيف هذا الواد. لا لا، يلزم ضربوا موسى ما موسى. ركبتش l'intelligence artificielle ضربك. Oui, c'est vrai، انا l'intelligence artificielle نرحيها، انا نخدم des créatives خط تالي موسى. تاع بيناتنا سلام. وينتا بانت هذه تاع créatif بال AI، ب l'intelligence artificielle؟ وينتا الناس قاعد تخدم بها؟ هما dernièrement برك. dernièrement خدمت بها انا في جوان العام اللي فات، ها هما من جوان العام اللي فات وانا نخدم بهم، غادي نوريك campagne. oui mais انا نخدم بهم موسى، انت ما كنت معانا في ال groupe تيليجرام. لا، على بالي، انا من تما بديت نتعلم، ماشي نتعلم هاد الصورة، كنت نعرف شوية شو، ديت واحد النظرة عليها. لا، انا كنت على بالي انت باللي parce que كنت تسقسي انت موسى، كي كنت شافي على les lives في التليجرام كيف كنا، انت كنت تسقسي. انت واحد انا نشوفك ما جاوبتنيش، ما نزيدش نولي عندك نقولها لك نيشان. oui، انت وشكون؟ اسمع موسى، كنت انت وكاين واحد اختفى، ما زدتش شفتو من les lives هذوك في التليجرام، اسمه هشام، واحد ال jeune هكا صغير، كانوا عنده واحد les questions graves شغل. تلقاه ضربته في ال e-commerce. هذوك عيطوا لهم رجال خفاء هذوك. oui bien sûr. رجال خفاء هذوك، خدموا في الظلمات. واك شافي على ال prompt هذاك موسى اللي درت انا نتاع الاخر. كانوا بزاف، مش عاقل. لا لا، مش نحكي لك على ال prompt نتاع فيسبوك Ads، نتاع اللي يطلع لنا ال threshold هذيك النفس. ما على بالهمش بها هذه، threshold يولي لك 900 direct. اه ما عم mais بلوكاو لي ال compte en fin de compte، على بالك. كي سيتها deux fois انا ثاني، خطره صدقات، الزوجة بلعوا لي compte، ديرونجتني، السلام عليكم. يعني نحكي لك، انا درتها هك واحد ال période، ومن بعد واش صرا؟ من بعد طل ال update من هذوك les updates اللي بداو يطلعوا العام اللي تعدى، حبسوها، بلوكاو لي compte. اه فيسبوك شوية يديكوفري ثغرات خفيه. كاين les solutions. واش تعطينا des idées؟ دروك مازال كاين. كاين. سقسي سقسي، 10 10. oui. تقدر تعطينا des idées نقدروا نابليكيهم في l'e-commerce بال automation؟ كي نحكيو على ال e-commerce فيه بزاف، donc شغل précisez فواش مثلا؟ كاين les landing pages، كاين les messages، كاين اللي وحده يرفدها. انت خاصك هذيك انت تشخص. groupe تيليجرام في ال bio تاعي، groupe تاعي اللي يحكي الياس بريك، عطينا groupe تيليجرام، راه في ال bio تاعي. سمعتني e-com كاينه. درك لازم تبريسيزي فواش ال domaine exact، par exemple كيما قال لك في ال landing page ولا في ال création. test par exemple، test. ولا في ال commentaire. automation تيستي. من فضلك خصني application اللي تكريي les vidéos publicitaires بال AI، possible ديفلوبيها لي des créatives؟ هيجن. كيفاه؟ خصني application اللي تكريي les créatives بال AI. oui، donc احنا انا ما نخدموش بال AI agent هو اللي يكري، هذه استعملناها بالاخر، كاين des méthodes واحد اخرين درك. ah bon، تخلي. قصدك خاصك افاتار مثلا يحكي هكذا على ال produit؟ oui شهاب، كيما راك تحكي، oui خلاص الان اي ان كاين البديل بزاف درك. كيما انا نخدم ب Sora 2، انا نخدم ب Sora 2، expert في Sora 2، ماش حتى بال Veo 3، Sora 2. كاين Sora، كاين Flow AI، كاين. الصورة. ال Flow AI تاع جوجل واشنو يدوموندي عليك بال token، شغل بالخف يكمل. انا Sora 2 نخدم باطل. كيفاش تخدم به باطل؟ كاين Weavy، Weavy تخير تخدم فيه بزاف. Weavy. كاين واحد نكمل نحكي لكم عليه تاني شباب، في كل شيء، كل شيء gratuit. يا خويا مع ال trading هذا. oui. راهي حاكمة في ال trading عندك يا موسى. عدد مصادر الدخل، تعرف تعدد مصادر الدخل. بازيش غير حاجة. انا نهار اللي بديت نحكي لك على هاد l'atelier، كنت نخدم مع واحد l'atelier، كنت نخدم غاية شتى. وين المشته. شهاب؟ وين نعرفو؟ سمعتني تال شته مجهد وكاع هاد السيد، قعدت شغل سمحت في الاخرين، قعدت غير معاه. هي بين ليلة ونهار صرا هذا المشكل، داب السيد حبس، حبست انا قاري شحال واحد شهر ونص باش عاود démarrer. هي من تما صديقي عدد مصادر الدخل، وما تربي الكبده على تا بنادم، شت ما تربي الكبده على تا بنادم. خص تكون عندك والو plusieurs خدم sources في هاد الدنيا. دراهم، يا خمم في ال bénéfice تاعك. السلام عليكم. oui، parce que كاين ناس par exemple débutant تلقاه يخمم في واحد ال niveau مش تاعو، donc non، يلزم تبداها étape par étape، انت ما راحش تطير. شكون اللي راه يخدم في Everytech. انا une idée برك، parce que راني لونسيت campagne. Everytech. brand ومانيش فاهم. oui. الو. oui، راني معاك، oui vas-y، السلام ورحمة الله. راكم تسمعوا فينا؟ قلت لكم شكون بدي اللي راه نسقسيك يخدم. est-ce que par exemple بال automation تكري AI agent تيستي لك les produits ولا عفسه كيما هكذا؟ لا، مش قضية تستي لك، parce que ال test رايح يصرا في ميتا، donc المشكل مش في ماشي مش ال AI agent اللي تستي لك، راك معايا؟ par exemple AI agent اللي راح يخدم لك créatif professionnel، اللي رايح يعطيك يطلع لك les angles marketing، اللي راح يعطيك ال headline، يعطيك par exemple ad copy، voilà، بحيث انك تسهل voilà تسامبليسي الحكايه، اما مش ال AI اللي راح يتستي لك ال produit، non. قلت لك خاصها AI تا كي داير هذا agent، خاصها واحد يرو يسباي ال produit، يخدم landing page لل produit، يطلق ال produit، وكاش زوج روبويات صديقي نتاع la Chine شتهم هادوك يرفدوا les colis، يحطوهم société livraison. جرجر يا اخي، دير هاد les étapes من بعد ساهل. oui، يلزم étape par étape، وديما خمم في الفايدة. انت تلقى produit وتلقى الناس كامل جماعة spy نتاع الفيسبوك، نتاع ال ads library هذيك، انت تلقى produit فيه les j'aime، les commentaires، تخاف تخدمو وتطيح. مش هذه هي الحكاية، مش هذه ال e-commerce، ما تطولش. هذه بالك تصلح لك دير مصروفة، معليش، mais ما ديرهاش خدمة، مش هذيك هي الخدمة. خدمة لازم تخمم على production. ال bénéfice تاعك، راك معايا؟ je préfère que تخرج خمسة les commandes، خمسة les commandes temps livraison مليحة بالبزاف وفيها فايدة bénéfice تاع مليون لا 1800، أفضل من أنك تخدم حتى 200 حبة بالحكاية نتاع 20 mille و 30 mille. إيه، وتخدم en cachette، تخدم خدمة مسطوره و calme، ما كاينش oui، تخدم، شوف شوف، تخدم خدمة مستورة، تخدم خدمة ما فيهاش الجهد، ما فيهاش التعب، ما فيهاش ال team وال groupe بزاف، parce que انت باش تخرج 200 commandes عندك فايده نتاع 40,000 يديوها الخدامه. انا sincèrement، donc انت حط confirmatrice تخلص على ال livrer وما و process هنا non، وبالك راك كاري dépôt ولا زوج، je sais pas، donc voilà. في الورقة غير في الورقة دراهم ما كنت ماكش عارف. في الورقة تلقى روحك انت رابح في الورقة كي تحسب. voilà، كي تروح تعبي ال paiement وتبدا تفرق فيه تلقى روحك باللي خادم journée. les charges بزاف، les charges هما اللي bien sûr، يعني كاين امورات شغل ال mindset يلزم au moins تشونجي شويه. خدم produit طالع باين، خدم produit فيه la marge، ما تعيش روحك، عيش voilà، parce que كي تخدم produit فيه la marge او فيه فايده تعود ما تحوش على حاجة اسمها cost. انا عندي des produits يجيني ال cost 20 نخدمو عادي، حتى ويجيني 20 نخدمو، parce que كي نكونفيرتي انا ال 20 تاع ال cost هذيك نلقاها باللي ما صاريان مع الفايدة تاعك، فاهم؟ شفتهم، انا عندي صحابي خدموا هكا cost 13 15. oui. عادي. عادي، oui. ويسباندي 500 في النهار عادي. oui، هاني نحكي لك موسى. هما ما يامنوش بها، حاسبينها زعاقه. Mais ال produits هذو اللي يخدموا بهم ماشي تاع des العلمة. catégories اللي يشريو هاد les produits، كاين certaines catégories هي اللي عندها catégorie ciblée، ماشي n'importe qui. ايه، واحد النهار بارطاجيت واحد la photo موسى فيها واحد ال cost 7 ولا 9. قال لي واحد ايه و7 وتخدم؟ قلت له حتى 20 نخدم في اللابتوب. قلت له انا عندي الفايدة حتى 20 نخدمو. High ticket. ردوها لهم سهلة طعمي، ردوها لهم سهلة، ردوها لهم سهلة. من قاعدوا يخدموا لهم فيديو شغل زعما هكا بيفهمها حاجة في فيديو ويدير له مونتاج، يكوبي له les vides، شغل تبقى تبان له سهلة وهي ما على بالهاش بلي واعرة صديقي، ماشي سهلة، فيها جرجر في الطريق، فيها كلمات غلط فيهم. يو دبراتك كي تفهم هادي. إيه oui، donc voilà، يلزم تصحيح المفاهيم، راك معايا؟ غلطوا كاع، غلطونا الناس، يعني شحال دخلوني في حيط ما خضرة. والله. شحال السلام من طا، شحال من حيط دخلت فيه، تالي فيهم اللي دخلت فيه حيط مشوك. ايوا pourtant لا. كنتي معانا لا. في ال groupe لا. تيليجرام. شحال كنتي لاحق معانا. 300 commandes اصغر، لاحق 300 commandes، فرحان راني نخدم. واش ما راك تخدم يا اخي؟ راك تولي الراول. الو، oui خوتي. وامين، تفضل. اللي راهو يخدم في ال vêtement يعطينا au moins شوية معلومات، parce que راني جديد في ال vêtement، راني خادم موديل في واحد 200 حبه، مازال ما بديتش نبيع. كيف خدمتها بلا ما تيستيها؟ لا، تستيتو دوكا. كيف ما بديتش نبيع؟ ما كانش les commandes؟ راني نبيع message، مانيش نبيع par site. اليوم راني دوك راني مع نطلق في ال site. وانت دروك شاك باغي دير؟ قلنا انت شا خاصك باش حنا نقدو. ما نقدو. على باليش في les campagnes publicitaires ندير زوج، وحده قد ما ندير في l'ensemble publicitaire. مادامك تستيت بال message، لا خصك تكمل message. لا، مش شرط. لا. لا، مش شرط. نروح، السلام عليكم. لا، عندك les créatives اللي يخدموا خويا العزيز، وال vêtement يكونفيرتي bien في ال carrousel. ديما parmi les campagnes تاعك خدم وحده carrousel، تلقاها تكونفيرتي لك افضل من الفيديو. ال image ثاني، image ثاني. Oui. Mais كي يعود عنده موديل واحد يدير carrousel. كيف؟ Oui، معليش، الا عندك موديل واحد وفيه les couleurs différentes هنا في ال carrousel يخدم لك bien. امين، زلمة نروحوا في النقاش انا وياك، رواح باش تشوفوا. المهم بالك نفيدك، بالك نفيدك، تبع معايا. الموديل تاعك شحال مستقام لك؟ قام لي 250. 250. شحال داير la pricing؟ شحال تبيع فيه؟ 590. 590، ça marche، ça marche. هنا في البداية راك شباب. ايوا. هذه الاولى. Les vidéos راني خادم كل moment واحد ال CV réel، كاين اللي فيه en direct وكاين اللي Ugly ads. اودي امين، هذه خاصها privé، من بعد بعث لي privé نيغوسيو انا وياك، فهمك شي كاين هاد الصوالح. والله غير فهمني خويا موسى، بعث لك. مادامك راك خادم 200 حبه وراها محطوطة قدامك. يلزم لك حل، يلزمك intervention. كي شغل هنايا كي قلت لي هاد اللقطة صرات لي هاد اللقطة اللي كيحكي ليها تاعها. اسمع، انا ما في نصدم في الحيط بزاف، بصح مانيش نحبس برك. اه مليحة، كي ما تفشل صديقي ما تتعلمش. تا قلت لك بعث لي، بعد عيط لي نهضروا. السلام عليكم، سهلة هي. المهم شاشة راك وغاية راهي الوحدة. موسى، موسى، نحتاج numéro تاعك واتساب اذا ممكن. Affaire فيها دراهم ولا ما فيهاش دراهم؟ وفيها دراهم، ها باينه، الدراهم هما الوالا. يعني كيف فيها الدراهم باينه، ما فيها الدراهم راني هنا، بلا دراهم اسمح لي ما عنديش الوقت. عندك الصح، هذا هو ال business. مليحة الحقيقة شابه. لا، نيشان، ها باينه. يا هلا، مزيان. ريقلة. هي ريقلو، الله يسترك، ساعة بعث لي وسهل دوك من بعد نريقلو. صح. هي الله يستركم خوتي، تصبحوا على خير. هيا بسلامة l'équipe، merci، ربي يحفظكم. دوك هاد ال live نحطها لكم في اليوتيوب اللي بغى يعاود يشوف. راك مع اليوتيوب موسى؟ لا راني في اليوتيوب نداك يرفد les vidéos كبار، راني نحطهم لهم، راهم يعيطوا لي يقول لك اعطينا ال live، enregistrer لنا ال live، يعني نحطها لهم مليح، يعني ندير لهم خاطرهم، شات راني ندير اه لهم يا bien. خاطرهم. مليحة مليحة مليحه، bon دوك courage. نحطها لكم تما في ال bio عندي في تيك توك. هي صحة. تصبحوا على ميرسي. خير. ربي يحفظكم، صحة.